وسهلا بكم، سعيد جدا بلقائكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. الحلقه اللي فاتت كنت تكلمنا على لي ريزيستونس و ديفيرونس تيب بيناتهم ولي رول ديالهم في الكارت الكترونيك. اليوم غادي نتكلموا على واحد اباراي اللي هي لاباراي دي ميزور او ملتيمتر، وكان طلب ديال هذه الحلقه من احد الاصدقاء ديالي اللي هو صديق عزيز عليا بزاف وعنده مكانه خاصه في القلب ديالي، ومن هذا المنبر كنحييه وكنقول الدار دارك. ندوزو نشوفو هاد لاباراي ونشوفو الفونكسيونمون ديالها. اول حاجه نشوفو لي زونطري ديالها. لي زونطري كيتكونوا من عندها هاد لي فيل هادو جوج اللي هما كيتسموا لي كوردون، يعني بليس و موان. وكاين هاد التيرموكوبل هذا خاص بلا طومبيراتور، غادي نشوفو كيفاش كتخدم. وكاين لي زونطري ديالها حتى هي بهاد الشكل. كاين هاد الكومان هذا تيكون معاهم يعني كاملين مشانتين معاهم. وهاد لونطري هذا فيه هذا الرمز هذا ديال الكوندنساتور، وعنده في يعني الفولتاج، و اوم اوميغا خاص بلي ريزيستونس و الهيرتز. يعني هاد لونطري هذا تيقول لك اسيدي انا غادي نعبر لك لي كوندنساتور، وغادي نعبر لك الفولتاج، وغادي نعبر لك لا ريزيستونس، وغادي نعبر لك لونطري ديال الفريكونس. حتى لهنا واضح. ندوزو نشوفو لونطري الثالث. لونطري الثالث فيه اس في اس اف عفوا، وفيه ام ا و اي ا. شنو الام ا؟ هي يعني واحد يعني هذا اونطري ديال الكورو، بطبيعة الحال يكون انترناتيف او كورو كونتيني. الام ا هي ميكرو امبير عفوا ميلي امبير، و اي ا هي ميكرو امبير. يعني هذوك لي كورون لي تري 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 فابل، يعني اللي كيكونوا في لي كارت الكترونيك سي سونسيبل. لي كارت اللي تيكونوا بحال مثلا في التليفونات، بحال اللي كيخدموا لي كومبوزور كيخدموا ميكرو امبير، يعني واحد الكور اللي هو كيكون فابل. او لونطري الرابع والاخير هو دايرين فيه دي امبير ماكس، يعني كيقول لك ما ديباسيش 10 ديال الامبيرات. هذا هو الماكس باش يسيبورتي هاد لونطري هذا او لاباري دي ميزير. اول حاجه هي دابا هنا في الزر او الكاليبر اوف يعني طافيه. غادي ندوزو هنا ونديرو هاد كليك هاد الشكل. كيف ما كيشوف هذا الرمز هذا كاين في وكاين الرمز ديال الكورو انترناتيف والكورو كونتيني. فوالا عندنا هنايا كيف ما كنشوفو في هاد لافيشور كاينه واحد لا ميزور اللي هي مازال ما عطيتها شي حاجه هنا، راه بالميلي يعني منعدمه. كاين دي سي. فوالا دي سي هو اللي كنعبرو به الكورو يعني الكورو كونتيني، بحال لي باتري، بحال الطاقه الشمسيه، بحال الدينامو اللي ريسورس اللي عندهم كورو كونتيني. ندوزو نشوفو نكليكيو على هاد البوطون هاد الزرقاء هادي. كيف ما كنشوفو في كتبقى هي، اما الاسي كتشونجا. يعني اسي شنو هو؟ يعني دابا ندوزو للكورو انترناتيف. حنا خرجنا دابا من الكورو كونتيني ندزنا للكورو انترناتيف. فين كنلقاو هاد الكورو انترناتيف؟ كنلقاو في لي بريز ديال ديور اللي هما كيسورس يعني 220 فولت اسي كورو انترناتيف، او كنلقاو في لي زالتيرناتور. هادو هما لي سورس ديال الكورو انترناتيف. يعني هنا كان يمكننا نعبرو الفولتاج. وهاد لاباراي يعني الميزه اللي فيها هي حسب ما ديال الانالوجيك، هادي ديجيتال كتسمى. هاديك تعطيك بار ديفو كتعطيك ديريكتومون لا فالور. اما الاخرى راه خصك دير عندها علاقه باش تبقى تكالكيلي، وعندها علاقه مع الكاليبر. عاد كيعطيك لا ميزير ديال الحاجه اللي بغات تعبر، اما طونسيو او كورو او الكتريك او اومومتر او اي حاجه في هذا المجال. ندوزو الكاليبر الثالث. الكاليبر الثالث كيف ما كنشوف كاين ام في وكاين هذا الرمز ديال الكورو انترناتيف. هذاك شنو تيقول لك؟ دابا هنا ناخذوا لي طونسيون اللي هما تري تري فابل، ملي كيكونوا ميكرو فولت يعني كنهضروا شي حاجه صغيره بزاف. و اما والكورو اما يكون انترناتيف او كونتيني. نشوف الرمز الثالث الرابع عفوا. الرابع كاين فيه واحد الرمز ديال ديود، وكاين كوندنساتور، وكاين اون، وكاين واحد السيرين كتبان لك بواحد الرمز بحال ديال الموسيقى. هذيك السيرين كتعبر لا كونتينويتي. انا غادي تجربوا تشوفوها. مثلا ناخذ لي كوردون. اول حاجه الحمار كيمشي لهاد لونطري هذا، والكومان بهذا الشكل هذا كيبقى ديما. فوالا وناخذ نكليكيو على البوطون هاد الزرقاء هادي حتى يبان لنا هاد الرمز ديال
ديال السونيت هذا. فوالا، وكاين واحد اون. فوالا، هادي لا كونتينيويتي. مثلا بغيتي تعبر كابل عندك مشكل فيه، او فيل الكتريك، او اي حاجه انتيريبتور، المهم شي حاجه اللي كتكون عندها علاقه بالكونتينيويتي. فوالا بحال هاد الشكل. الا كان مثلا ها هو كيصوني دونك ما مقطعش، كاين لا كونتينيويتي. درنا في بلاستيك دونك كاين واحد العازل، افترضوا ان مثلا هاد العازل هو لانه مقطع، هو ما غاديش يصوني. فوالا فهمتي هاد الشكل. هو كيصوني. هنا يمكن لك تعبر خيط ديال الضوء، او تعبر انتيريبتور، تعبر اي حاجه اللي عندها علاقه بلا كونتينيويتي. ندوزو نشوفو الرمز الاخر ديال الكاليبرات. كنلقى زد. زد بورسون، هاديك اونطري ديال لا فريكونس. يعني عندنا واحد لا سورس، مثلا تقدر تكون 220، تقدر يكون مثلا شي كورون ضعيف، او يكون ولا كاين يكون انترناتيف، او سينيال كاري، او المهم يكون عفوا فيه فريكونس. الفريكونس عنده علاقه بالالتيرناتيف، يعني عنده لا فريكونس. ندوزو للكاليبر الاخر. كيف ما كنلاحظوا كاين السي و اف. هذه السي اف عندها علاقه باش بلا طومبيراتور. يعني هاد لاباراي كيمكن لها انك يقول لك تستعملها كترمومتر. نشوفوا كيفاش نخدموها. نحيدو هاد لي كوردون ونجيبو هاد التيرموكوبل هذا. فوالا، هو عنده دو زونطري بليس و موان، وهذا لا صون ديالو اللي كيقرا لا طومبيراتور. كتاخد الكومان ديما في الكحل وكنمشيو لهاد لونطري هذا. فوالا بهاد الشكل. ويمكن لك تعمر لا طومبيراتور اللي بغيتي. هذا واحد لا صون او تيرموكوبل، عنده جوج ديال الاسماء بحال. الدور ديالو شنو كيحول من ليطا فيزيك ليطا الكتريك، او كيتسمى بحال الكابتور. حتى كابتور راه صحيح. يعني شنو كاين عنده هاد لا طومبيراتور، هو كيحولها لي شارج الكتريك. هاد لي شارج الكتريك كيدخلوا لهاد لاباراي، وهي يعني كل واحد الكورو اللي هو تيكون عنده واحد القيمه معينه، هو كيقراها ميزير دو ديال الطومبيراتور. فوالا، نمشيو للكاليبر ديال اي ا. وعندنا الرمز الثاني ديال الكورو انترناتيف او الكورو كونتيني. هذا اي ا. شنو اي ا؟ هي هني ميكرو امبير، يعني واحد لو كورون اللي هو تخي فابل، يعني صغير وبزاف. يا اما سواء كورو كونتيني او لا كورو انترناتيف غنستعملوه. غادي ناخدو لونطري بطبيعة الحال الكومان كيبقى هو بهاد الشكل، وناخدو فهاد لونطري هادي ونعبرو ديك لا شارج، سواء موتور الكتريك، سواء ريزيستونس، سواء لومب، كيف ما كان نوعها. كنعبروها اون سيري مع لا شارج، وكيعطينا لومبيراج بالضبط. فوالا، ندوزو للرمز الثاني. الرمز الثاني تيقولك نفس شنو غيروا هنايا. باقي الرموز هما غيروا ام ا. ام ا يعني شي حاجه ميكرو ميلي امبير. ميلي امبير بطبيعه الحال راه كاينه اكثر من ميكرو امبير. هادي دابا متوسطه، ما نقولوش ضعيفه بخاطرها وما نقولوش زايده بخاطرها، يعني جات الوسط اندومي. هادي كذلك مثال نفس الطريقه، كتعبر لاباري مع لا شارج، وكتعطيك كتعطيك لومبيراج افيشي. ندوزو الكاليبر الاخر فيه ا، وفي هذا الرمز ديال لانترناتيف. هذا خصنا نحولو هذا الكوردون هذا بهذا الشكل. كما كتشوفو هنا 10 امبير، دايرين 10 امبير ماكس، يعني تيقولك ما ديباسيش هاد لومبيراج، يعني الا ديباسيتي غادا تمشي لك هاد الملتيمتر. كنتمنى يكون الشرح موفق، يعني قدمتكم يد المساعده، والشرح يعني ما فيش شي صعوبات، وكنتمنى ان ما نصعبش عليكم. كان معكم مراد الشرقي من قناه عالم الاختراع. كنشكركم على حسن المتابعه. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء الى حلقه قادمه ان شاء الله.